مكنسة جبارة وكالة بي ناشونال بقوة 2000 واط تيربو مع عجال قوية تتحرك بسهولة لكافة الاتجاهات، مع كليبسات ستانلس ستيل سهلة الفك والتركيب، بالإضافة إلى وجود كيس لعزل الماتور عن الأوساخ وقابل للغسل والتنظيف، مع وجود طبقة عازلة للصدى لسهولة تنظيفها، وبقوة عالية لشفط الأوساخ بمعدل 2000 واط تيربو. وتتميز مكنسة بركندا بوجود خاصية دفع الهواء بقوة عالية جدا، مع وجود قطعتين إضافيتين لتسهيل عملية تنظيف الكنب والزوايا، وأكيد مع كل طلب بطاقة ضمان لمدة 2 سنين وهدية سخان كهربائي.